ياسر مزيانين، لازم نغطيهم. قاعد ما صورليش اسبوع هكاك. لاباس لاباس. اه. عصام جمعة حاضر معنا على موجات الإذاعة الوطنية التونسية وكذلك على برناس ويب. عصام جمعة، مبروك التأهل للدور الثاني، كانت غصرة كبيرة مباراة ضد المنتخب النيجر، ربحنا الحمد لله يا ربي، والبارح تبعنا مباراة الجابون المنتخب المغربي، انتهت الأمور كما حبينا. صحيح، قبل كل شيء الحمد لله معناتها بالترشح نتاعنا. فراك شفت معناتها كان معناتها ماتش امبارح ساعة معناتها صعب علينا برشا. معناتها شوف بدينا معناتها بداية معناتها دخلنا بالماتش بالقدا والسيناريو حاجتنا بيه معناتها عملناه، ماركينا من الدرجة الأول. بعد malheureusement معناتها ناكلوا بونتو اللي مع مود معناتها ما عادش نحب نحكي عليه، خاطر فما faute معناتها c'est grave، معناتها arbitre كيما زافرس كيف ما faute كيما هذه اللي زاد صعب علينا. من بعد البونتو صعب علينا، دخل فينا برشا شك، معناتها صعبنا الماتش على رواحنا. الحمد لله معناتها قعدنا معناتها مركزين، surtout les défenseurs معناتها قعدنا مركزين خاطر قبلنا برشا لعب، وراك شفتوا معناتها بالتركيز الحمد لله قعدنا نلعبوا حتى معناتها الدقيقة 90، معناتها ماركينا البونتو اللي حاجتنا به، الحمد لله. بعد الهدف الممتاز والرائع جاب لنا ثلاث نقاط وجاب لنا الترشح والتأهل، أول واحد جاء في مخيلتك؟ اول واحد ما نكذبش عليك هو staff médical، معناتها خاطر staff médical معناتها تعب معايا برشا، اللي معناتها ال stage معناتها قمنا فيه في دبي معناتها جاتني période صعيبه، معناتها كنت بين الشك نقعد ما نقعدش. معناتها الحمد لله staff technique و staff médical معناتها عطوه فيا ثقه، وراك شفت اليوم معناتها امبارح معناتها 45 minutes كانوا معناتها كافيين باش نماركي فيه بونت، و en plus بونت معناتها رشحنا فهمت ال deuxième tour. عصام جمعة، ال compteur مازال يحسب 27، تبارك الله. 27 ولا ما عادش، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مازال، ان شاء الله عطينا توا اذا معناتها نعاون، surtout نعاون صحاب ال maximum. كان جيت ماركيت مرحبا، ما ماركيش عطينا نوصل لل finale. يعطيك الصحة عصام الجمعة، حاضر معنا على بارناس ويب وكذلك على موجات الإذاعة الوطنية التونسية.